تخيل مكنسة كهربائية رفيعة مثل القلم. هذا آخر ابتكار من دايسون بنسلفيك. خفيفة وبتشيلها بإيد واحدة وبتدخل كل الزوايا يلي صعب توصلها المكنسة العادية. ميتور قوي وسحب الغبار سريع ومع تصميم أنيق بخليك تحس انك ماسك جهاز ذكي مو بس مكنسة. يعني بتنظف أسرع بدون تعب وبتقدر تستخدمها يوميا لأي مكان في البيت. سؤالي إلكم، بتحسوا هالمنتج عملي فعلا ولا مجرد رفاهية؟ اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات ولا تنسوا الاشتراك بالقناة.